Mais ensuite, donc, وصلنا دابا 8e exercice 8. Donc, ما كايناش لي لونسي ديال ليكزرسيس. بوركوا يعني في هذا ليكزرسيس غنحاولوا يعني نتعاونوا باش نفهموا شي حوايج بالنسبه لي طابلو دونك ولي فونكسيون بيان سور فاش كنميزو ما بين لي طابلو ولي فونكسيون هذا بارتي تري امبورطون. دونك غنديرها على شكل اكزرسيس بيان. دونك باغ اكزومبل انا طلبت منك تعمر لي سيزي 3 طابلو باغ اكزومبل ا ديمونسيون باغ اكزومبل ان et B dimension par exemple 1 et C dimension par exemple 1 اللي غنفترضوا par exemple 50. Bien sûr taille max ديال les tableaux 3 donc par exemple on considère n et m inférieur ou égal à 100. Très bien. Donc انا قلت لك saisir les valeurs des 3 tableaux par exemple de type entier bien sûr ou afficher les 3 tableaux, calculer le max de les 3 tableaux, calculer le médian des 3 tableaux, calculer le moyen des 3 tableaux par exemple. Ok, donc ça y est. Donc par exemple هذه الكيستيون هادو يعني مهمين. دونك هنا في هذه الحاله باش من في ماي دونك دون ماي اللي بغيتي تكتب شحال خاص بزاف عندك 3 فونكسيون صور معايا كلها فوق. دونك غنضربوا في 3 في هذه. دونك شنو غنستعمل لي فونكسيون. قلنا لي فونكسيون بحال اللي قلتي ديفيني بار هذيك اي حاجه هذيك لي نون دو فونكسيون لي فاريابل اللي كاينين قدامها. دونك هذوك لي فاريابل كتكتب دون ماي. دونك اي حاجه كتبتيها دونك هذيك العمل اللي كاين في هذيك الفونكسيون كيكون معرف بها. تري بيان. دونك باش نبداو على بركه الله دونك نكتبوا انكلود studio.h. bien. Donc, bien sûr, les fonctions qui est définie par ici. Donc, on écrit les fonctions ici. Entre, bien sûr, include et mail. Bien. Donc, il y a une première fonction, par exemple, de remplissage. Donc, voilà. Pourquoi qu'on le voit donc on le type. Parce que les alternatives qui attaquent le résultat. ولكن هنا عاد travail عمل. دونك يعني فاش كنستعمل فونكسيون غندير ليها واحد العمل دونك نقدر خاصني نستعمل فوال الاخرى اونتي دونك كتسنى ريزلتا تعطى. تري بيان. هنا كاين الفرق. دونك فوال باغ اكزومبل قلنا رومبليساج هي اللي درنا في ليكزرسيس بريسيدون. رومبليساج هنا اتونسيون النوم ديال الفونكسيون اللي استعملتو هنا دون ماي غتستعملو نفس السميه. سي تقدر تكتب غير رومبي غتكتب تما رومبي ماشي نكتب رومبليساج تجي هنا في وسط الفونكسيون تكتب رومبي نو اولا في وسط دون ماي هنا لا. اوكي دونك رومبليساج بيان سور قلنا يعني دو فاريابل هما انت تيب ديال لي طابلو دونك اون جينيرال تي لي كروشي. اوكي يعني اللي ما كديرش ديمونسيون. اوكي انت ان ديمونسيون بيان سور. تري بيان. دونك l'accolade. Donc déclaration des variables bien sûr on utilise contour anti int i. Donc for i reçoit 0 i inférieur à strictement à quoi à dimension n et plus 10. اوكي بيان. قسمنا شكون كنتدرب شويه بوركوا يعني باش تستافدوا اكثر من نعطيكم حاجه صغيره قليله. اوكي انا كنبغيكم تستافدوا ما نضيعش الوقت بزاف ما نضيعش لكم وقتكم. دونك فور سا بيان سور لا كولاد دونك print f saisir par exemple un type entier donc saisir entier scanf pourcentage bien sûr d حيت عندنا entier l'adresse d i. donc c'est donc هذه كتسمى première fonction اللي هي remplissage. donc دابا غنسوي donc deuxième fonction اللي غنسميها affichage. اوكي donc voilà deuxième fonction غنسميها l'affichage. affichage donc bien sûr les types ou les variables donc les deux variables donc int bien sûr nom du tableau donc nom du tableau et int dimension d'un tableau. Très bien. La collage bien sûr donc bien sûr le contour int i
Donc on utilise for, boucle for, et reçoit 0 et inférieur strictement n, et plus. Bien. Donc deuxième. Très bien. Donc ça y est, donc l'affichage bien sûr vraiment les accords هنا l'instruction. Donc printf. Donc pourcentage bien sûr ti. Donc ferme la croix. Bien. Donc هاد لي فونكسيون بعدا نفهموهم عاد ندير لي فونكسيون الاخرين. دونك رومبليساج لافيشاج. دونك باغ اكزومبل ميل ها هي ميل. اوكي. دونك هنا غادي ديكلاري باغ اكزومبل 3 تابلو. اوكي دو تيب اونتي بيان سور. انت ا تاي ماكس باغ اكزومبل 100، بي تاي ماكس 100 et c'est taille max. Donc انا اللي عطيته البروغرامور اللي غيفترضو انا عطيته 50. donc c'est 50. très bien. donc دابا شنو غنحتاج باش نسيزي لي فالور ديال الطابلو. غنستعمل لي فونكسيون رومبليساج، وباش نافيشي الطابلو غنستعمل فونكسيون افيشاج. très bien. دونك دابا اصلا قبل ما نبدا خصني نعرف ديمونسيون 1 و ديمونسيون 1. très bien. دونك باش نعرفهم غنكري un message l'utilisateur يعني saisir dimension entre bien sûr بلا ما ندير ديك while. دونك غندير ديريكتومون يعني نفترض ان l'utilisateur كنت اللي غنقول ليه غيعطي ليا. دونك printf bien sûr déclaration ديال لي variables. هادو ما درتوش bien sûr int n et 1 dimension. ok. donc printf par exemple message شنو غنقول ليه saisir le dimension de A يعني الطابلو scanf pourcentage d l'adresse n. printf saisir le dimension de B, deuxième tableau bien sûr. scanf. ok. donc pourcentage D stocké dans M. صحيح. دونك دابا بالنسبه للتروازيام طابلو دونك ما غاديش نحتاج اصلا ديمونسيون انا اللي اخترتو سيكونس. طيب دونك يعني دابا فاسيل. دونك باش ما نكتبش باش يعني ما كتكتبش بزاف دونك هادشي استعملناهم لي فونكسيون. دونك هنا غنستعمل اون يوتيليز كوا لو فونكسيون رومبليساج اي لافيشاج باش نسيزي لي فالور ديال الطابلو ونافيشيهم. تري بيان. دونك رومبليساج bien sûr كندير entre parenthèses هنا deuxième le premier variable اللي هو nom ديال الطابلو. دونك الديمونسيون ديالو هو n. remplissage de deuxième tableau B. dimension bien sûr هنا bien sûr dimension entre 1 et 100 donc نفترضوا 1 et 100 donc n. remplissage اوكي ici سي ولكن هنا 50. دونك بالنسبه هنا عمرت لي طابلو ب 3 دونك اللي خصني نافيشيهم. دونك لافيشاج رد البال كيف ما درت الحرف هنا ماجيسكول نكتبو ماجيسكول ماشي تكتب ماجيسكول مينيسكول ولا نو نفس اللي كتبع عفاكم. دونك ا ان bien sûr point virgule affichage. ok. bien sûr B N point virgule affichage C et 50 point virgule. très bien. دونك غيتافيشيو 3. دونك كيف ما كتشوفوا يعني اختصرت علينا بزاف لي فونكسيون. سي سيتو لي فونكسيون دابا مزيان. رومبليساج افيشاج مزيان. دونك باغ اكزومبل دابا غنبحث على الماكس والمين.
تري بيان. دونك غنستعمل دابا لي فونكسيون اللي كيبحثوا على الماكس وعلى المين. دونك نمسح هادو اوكي. مثلا الفونكسيون غنسميها ماكس، ماكس مثلا اوكي. دونك بيان سور لي فاريابل اللي غنستعملو يعني انت تيب ديال الطابلو اي بيان سور الديمونسيون ديالو. سي دونك انا ام فوا تعطيني الطابلو الديمونسيون ديالو نعطيك الماكس. هاد الفونكسيون هذا هو العمل ديالو، تعطيها الطابلو النوم ديال الطابلو والديمونسيون ديال الطابلو بيان سور. سي دونك ديريكتومون تعطيك الماكس. دونك لاكولاد بيان سور ديكلاراسيون دي فاريابل. دونك انت اي غنستعمل بوكل. دونك فور اي اولا قبل خصني باغ اكزومبل واحد الفاريابل مثلا ام خصو تا يكون اونتي حيت هو اللي غنصيفط باغ اكزومبل هو الماكس. تري بيان. دونك انت اي ام اوكي. دونك دابا خصني ندير اول حاجه لينيسياليزي هاد ام. دونك باش نعطي له نوم انيسيال ديالو خصني نفترض واحد الفالور من الطابلو اوكي. دونك هذاك في الطابلو غادي نغامر به اول فالور في الطابلو دونك سيتادير تي زيرو غادي نغامر به وغنحسبوه هو الماكس. دونك ام هو سوا تي زيرو اوكي. غنفهمكم مزيان بالشيما دونك ما تخافوا ما والو. تري بيان. دونك تي زيرو بيان مزيان تري بيان. دونك ام reçoit تي زيرو. صاي دونك دابا غنبدا البوك ديالي فور اي ايكال، ولكن هاد المره ما غنبداش من زيرو، غنبدا من حيت زيرو صافي عطيته هنا ياك. اي انفيريور ستريكتومون ا ان اي بليس بليس اوكي. دابا غندير التيست ديالي. دونك لا كولاد اف سي بيان سور تي اي supérieur strictement à 1 يعني max. Donc on remplace max par ti. Donc 1 reçoit ti. Point vu. Très bien. Donc on a une restriction ممكن واخا ما نستعملوش لي زاكولات. Très bien. Donc ça. Donc دابا غيتحسب لي الماكس. Très facile. Donc bien. Donc ça ici. Très bien. Donc par exemple نمسح اوفاس ici. Donc par exemple هنا في الجارد هادي كتبتهم اوكي يعني ملي تكتبوهم عندكم باش نمسح هنا. دونك انا بغيت الماكس ديال ا و بي و سي. دونك اشنو غادي نكتب؟ ساهله غنكتب ماكس ا ام بوان فيغيل ماكس بي ام بوان فيغيل ماكس سي سيكونت. تري فاسيل يعني بزاف شحال يعني هادشي ضربو 3 المرات. دونك هادي خديت غير النوم ديال الفونكسيون وكنعطيها غير النوم ديال الطابلو والديمونسيون ديالو كيعطيني الماكس. تري فاسيل. دونك دابا اجي نشوفو دابا المين. بالنسبه للمين دونك نفس هادشي هنا غير كيتبدل شي حوايج. دونك غنخلي هادي باش تبان لكم يعني الفرق اوكي. غنجي هنا نكتب مين نسميها مين بحال هكا اوكي. دونك هنا غندير بوتيت ام باغ اكزومبل ام reçoit تي زيرو. هنا بيان سور نفسه ولكن هنا غنجي ندير تي اي انفيريور ستريكتومون ا بوتيت ام. هنا غندير بوتيت ام. دونك تري فاسيل بيان صاي. دونك نفسها غنجي باغ اكزومبل انا بغيت المين ديال ا و بي و سي. دونك غندير مين ا ان مين بي ام مين سي سيكونت. بيان. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا الماكس مين. دونك دابا نشوفوا دابا الموين. دونك باش نحسبوا الموين بيان سور خاصنا اشنو غيخصنا؟ غادي خاصنا بيان سور شنو لا سوم. نحسبوا لا سوم ديال الطابل. بيان. دونك 14 في طون. دونك بيان سور خصني نزيد بشويه. تري بيان. انا بغيت هادشي كامل يكون فيديو واحد. بيان. دونك نمسح هنا. دونك باغ اكزومبل غندير دابا الموين اوكي يعني فونكسيون ديال الموين. موين اوسي تري فاسيل. دونك موين بيان سور غادي نعطيه غير طابلو. بيان سور ما تنساوش عندكم نفس التيب ديال الطابلو و
و بيان سور انت طاب ديال تيب ديال ديمونسيون. صاي نعطي غير الطابلو ديمونسيون غيعطيني الموين ديال الطابلو. تري بيان. دونك الموين سيتادير كوا كنجمع كلشي توت لي كاز و كنديفيزي بار لو نومبر اولا الديمونسيون. لاكولاد دونك ديكلاراسيون دي فاريابل دونك انت غنحتاج بيان سور كوم توجور اي سميتو غنحتاج اوستي لا سوم باش نحسب لا سوم اس صاي. دونك بالنسبه لهادي اللي كديكلارا انا مكديكلاراش في الفونكسيون هادي ديالها بحال قلتي لي فاريابل ديالها وكما نسيت تكتب انت دي نو لا كتبتي هادشي دونك هادشي اي حاجه كتبتيها هنا دونك هنا ماشي بالضروري يكونوا دو دونك يقدروا يكونوا 3 4 على حساب الفونكسيون شنو كتخدم بيان انت اي اس اوكي بيان. دونك دابا شنو عاوتاني غنحتاجو الموين دونك فلوت نسمي باغ اكزومبل ام بوين فيرغول بيان. دونك اول حاجه خصني نحسب لا سوم دونك باش نحسب لا سوم غنينيسياليزي اس باغ 0 ونستعمل فور باش نحسب لا سوم فور اي égale à 0 parce que i inférieur strictement à n i plus 10. Ok bien. Donc l'accolade ولا نقدروا ما نستعملوش دونك نقدروا ما نستعملوش بوك واحد عندنا انستركسيون ديك دونك اس reçoit s plus quoi plus ti. دونك دابا حسبت لا سوم صاي دونك لاكولاد هادي انستركسيون باش نديرو. دونك دابا شنو خصنا نحسب الموين دونك الموين دونك هو ام reçoit quoi هنا بالنسبه خصني نعطيهم ريزولتا ريال. دونك درناه في ليكزيرسيس وقيلا على ما كنعتقد 6 و 5 دونك كنديرو هنا في لاوت واخا كتبت هنا في لاوت ولكن واخا كتبت في لاوت غتعطي مثلا ريزولتا 5.000 لا انا بغيت نعطيها اكزاكت دونك كنكتب في لاوت اونتر بارونتيز وكنكتب لا سوم ديفيزي بار ديمونسيون ان دونك فاسيل بيان. دونك بوين فيرغول ما تنساوهاش بيان صي. دونك يعني هذا هو الموين ديالنا. دونك دابا خصني نافيشي دونك بخانت اف الموين نكتب ليه مثلا لا موين اي pourcentage bien sûr غادي يكون ريال دونك pourcentage f virgule et m bien. دونك نزيد لاكولاد ديال الفونكسيون بيان. دونك باغ اكزومبل انا بغيت الموين ديال ا و بي و سي دونك اشنو غندير غادي نكتب موين ا ان بوين فيرغول موين بي ام بوين فيرغول موين سي بوين اولا فيرغول 50 بوين فيرغول بيان صي. دونك كما شفتو يعني تري فاسيل. ما تنساوش تغوتو من زيرو لاكولاد ديالنا غوتو بوين فيرغول دونك لاكولاد بيان صي. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا يعني كيفاش تحسبوا هادشي فاسيل. دونك بارك عليكم غير هاد الشي. دونك نديرو في فيديو اخر لي فونكسيون اللي بقاو لينا دونك كنستعملو بزاف مع لي طابلو بحال اللي قلت كندمجو ما بين لي طابلو وما بين les fonctions. Bien, donc bon courage.